بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. معكم إسلام شحتة، مترجم أردو وهندي صحفي في العين الإخبارية. إن شاء الله إحنا هنتكلم في حاجات بسيطة كده، مش هنوسع الموضوع قوي. تحديدها، ترجمة، وأهميتها، ومداخلها لسوق العمل. أول حاجة أنا عندي مشكلة في اللغة وهي قلة مصادرها. دايما احنا معترفين ومقتنعين دايما ان اللغه الارديه قليله المصادر، سواء في الكتب، سواء في البرامج، سواء في الابلكيشن التعليمي، او حتى برامج الترجمه نفسها ما عندناش برامج. تمام؟ لكن احنا بنواجهها بحاجات كتير. ودلوقتي غير افتكر من 2012 احنا ما كناش لاقيين القاموس PDF، ما كناش لاقيين القاموس الورقي. حاليا بقى قاموس موجود، حاليا بقى حتى كمان نزل له ابلكيشن. فالموضوع دلوقتي بقى اسهل وايسر بكتير جدا عن الفتره اللي فاتت. ازاي اشتغل على نفسي في الترجمه من خلال الجامعه ومن خلال الشغل الخاص بيا خارج؟ الجامعه هي اساس. دايما الجامعه هي اساس، والدكاتره هم الاساس في التعليم، هم الاساس في وضع خطه ممنهجه بانك انت تشتغل على نفسك في القواعد او في الترجمه وفي المحادثه وما الى ذلك. لكن هناك عده امور لازم منها انك لازم تشتغل على نفسك. مش شرط هتكون مرتبط بالجامعه بس، ارتباطك بالجامعه هتنجح فيها لكن مش هينجحك في سوق العمل بره. ارتباطك بالجامعه هتنجح فيها لكن سوق العمل محتاج حاجتين: شغل، استمراريه، مجهود، يعني مجهود جبار بمعنى اصح. المجهود الاول في حكايه الترجمه. احنا عندنا مشكله في موضوع الترجمه برضه، هنقول قله مصادرها. لكن لما ابدا اترجم، احنا عندنا في الاردو شواذ كتير، او هي بمعنى لغه شواذ بمعنى اصح، فيها شواذ من المذكر والمؤنث. كل ده في عندنا قاموس فيروز اللغات، وده بيكون كاتب جنب كل كلمه سواء هي مذكر او مؤنث او صفه او جمع والمعاني بتاعتها واستخداماتها وما الى ذلك. لكن في طريقه ثانيه ممكن نعملها، ان هو تمام يروح دار نشر ويقول لهم: يا جماعه انا مترجم كذا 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 وترجم كذا وكذا وكذا واتفضل. هل حد فكر ان هو يعمل الجزء ده؟ ده غافل تماما عننا. يعني الجزء ده غافل عننا. انا حتى لسه مكتشفه قريب جدا. يعني انا بعد 3 سنين شغل في الاردو انا لسه مكتشف قريب جدا ان ما جاش في بالي خالص الموضوع ده. الترجمه الصحفيه موجوده في مصر، وانا شغال فيها بقالي 3 سنين. بتعتمد اعتماد كلي على الجديد. اللي انت درسته حاجه بقى في الجامعه، الالفاظ القديمه خالص والكتب اللي انت بتدرس منها حاجه، والشغل في الصحافه حاجه ثانيه خالص. هم بيستخدموا طرق معينه، بيستخدموا تركيب معينه، بيستخدموا الفاظ معينه، حتى طريقه عرض الجمله نفسها مختلفه. هنقول مثال بسيط، احنا بنقول مثلا باكستاني وزير اعظم ليه هيك، تمام؟ فهم ممكن تلاقيها باكستاني وزير اعظم كهنا هيك، باكستاني وزير اعظم ليه بطايا هيك. فدي كلها امثله دارجه. فانت لما تيجي تقول مترجم هتقول اخبر او لكن بتقول قال، لان هي دي الفاظ دارجه ومستخدمه، بس عمرك ما هتلاقي في الماضي خالص. ليه؟ علشان دي مستخدمه في الشكل الاسلامي مع قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. فدايما في الجانب الصحفي بنركز على الالفاظ المستخدمه والالفاظ المتجدده. عندهم الفاظ متجدده غير طبيعي في الجانب الصحفي، سواء في السياسه، سواء في الاقتصاد، سواء في التجاره، في كل حاجه، كل الاقسام. حتى المنوعات نفسها، يعني الحاجات اللي هي منوعه فيها الفاظ مختلفه تماما، يعني ممكن ما بنشوفهاش قبل كده. وعلشان تبدا تترجم صح، عمرك ما تقدر تترجم جمله وانت عندك نسبه ولا 1% في القواعد واقع. دايما علشان تبدا تترجم اي جمله في اي قسم بقى، ترجمه صحفيه، ترجمه ادبيه، ترجمه سياسيه، ترجمه دينيه، عمرك ما هتقدر تترجم انت حتى لو عارف مفاصل الجمله. ما انت عارف مفاصل الجمله وبعدين عارف كل المعاني، طب وبعدين؟ ما هو لو ما قدرتش تكون الجمله دي، ده معناه انك انت في جزء واقع منك لازم تشتغل عليه. والجزء الواقع ده بيبان جدا من الترجمه. لو انت ترجمت واديت لاي حد يبص على المراجعه بتاعتك هيقول لك لا ده انت واقع في الجزء الفلاني علشان خاطر كذا، فانت اشتغل على نفسك على الجزء ده. تمام؟ عندنا طبعا في الاردو زي ما قلنا في شواذ كتير بنستخدمها حتى في الترجمه الصحفيه وسوق العمل. سوق العمل ده في الكول سنتر
بيعتمد اعتماد كلي على السماع. هتقولي انا بسمع، لا، في كتير جدا تقدر تسمع منهم، في ابلكيشن كمان وفي يوتيوب، ما فيش يعني ذخير جدا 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 جدا. وزي ما قلنا السماع تطبيق اللي انت درسته كله من ترجمه وقواعد واسس كل حاجه. فانت بتسمع وبتكتب وبتنفذ، انت بتسمع وبتكتب وبتنفذ، فده اللي هيخليك عندك الشجاعه والقدره انك انت تتكلم. واعتقد في برضه زمايل ليكم هم طلبه وشغالين كول سنتر، فده وصلوا لحد كده ازاي؟ يعني وصلوا للمرحله دي ازاي؟ اكيد من الشغل على نفسهم، اكيد من السماع كتير، ما اعتقدش ان في حد احسن من حد. كلنا متوفر لنا نفس الحاجه، كلنا في كل كليه، كلنا في نفس القسم، كلنا بندرس تحت نفس الدكاتره. مفيش حد مميز، غير التمييز هنا بيكون على الشغل على النفس. ما هو طبيعي ان الكليه معروف انها 30 40% الطالب عليه جزء كبير، جزء كبير في البحث والاطلاع والعمل و كل ده. مش حتى في الاردن بس، ده في كل لغه، كل لغه محتاجه شغل، كل لغه محتاجه اجتهاد، كل لغه محتاجه انك انت تتعب اكتر. كل ما تتعب وهتديها هتديه. في ناس بتكسل كتير بعد ما بتترجم موضوع او اتنين، انا خلاص تعبت. طب تعبت من ايه؟ انت لسه في بدايه الطريق، انت لسه في الكليه اصلا، يعني لسه ما خدتش فرصه انك انت تكمل، انت لسه في اول الطريق بمعنى اصح. تمام؟ فمحدش هيشغلك بالشهاده عشان نكون متفقين. محدش، انت معاك شهاده وقسم اردو زي الفل مش هتشتغل. حقيقي مش هتشتغل، هتشتغل لو كنت كويس. وفي طلبه شغالين، وفي ناس مالهاش علاقه بالاردو وشغالين بالاردو. يعني في ناس مجرد درست حبه اللغه، درستها دراسه اكاديميه وتعلمت صوتيات وتعلمت كل حاجه وراحت تشتغل، ومغطيين علينا، مغطيين في بدل كل اقسام الاردو. لو اتخرجت برضه في شركه اللي هي فينشر اللي شغاله كول سنتر اردو، لا، فيها ناس كتير مالهاش علاقه بدراسه الاردو في الجامعه خالص. في ناس هو على المستوى الشخصي اعرفهم، يعني على المستوى الشخصي اعرفهم. عشان كده بنقول الاجتهاد ملوش علاقه بالكليه. الكليه جزء والاجتهاد جزء تاني خالص. كل ما هتجتهد كل ما هتلاقي فرصه في سوق العمل. الترجمه الفريلانسر موجوده جدا جدا جدا، بس برضه لو واحد اتعامل معاك مره واحده لو لا ترجمتك واقعه مش هيبعت لك تاني. ما هو ده معروف، انا ترجمتي مش كويس هيبعت لي شغل تاني، ما هو طبيعي عمره ما هيضر نفسه. انما طول ما انت متميز وكويس لا، هتلاقي نفسك اسمك هو اللي بيتكلم عنه، مش لازم انت تعرض نفسك، انت هتلاقي نفس الشغل هو اللي جاي لك. ليه؟ معروف ان ده كويس، ده ترجم الجزء الفلاني، لا ده كويس جدا في الترجمه، ده الفلاني لا ده كويس في القسم ده، ابعته. كله مش هنلاقي كل الناس متميزين في كل الاقسام، طبيعي ناس تتخصص وناس تكون شعبة عامة بمعنى صح، لو بتقدم حاجات لكن مش متخصصة قوي. تمام؟ فاعتقد ان سوق العمل في الاردن دلوقتي مفتوح، وعندنا في شركه اسمها تيليبيرفورمانس. الشركه دي ما بتعينش غير الهنود لان مش لاقيين مصريين كويسين، ودي مرتباتها دي اعلى مرتبات موجوده. انا حاولت اروح لها بصراحه، بس كان في هنود مسيطرين على الموضوع. هم هتلاقي الهنود والباكستانيين مسيطرين سيطره كامله على الصوتيات. ليه؟ لانهم مش لاقيين مصريين كويس. انت تقول لو انت كويس المصري كويس هيشغلك على فكره، مش هيقول لك لا. هو هيديك راتب اقل منه لكن هتشتغل وهتثبت مكانه اكتر منه، لان انت عندك تجمع بين الاردن وبتفهم حتى اللي هو التعامل النفسي في الشغل مع الليدر بتاعك، مع المدير بتاعك. كل ده عامل كويس، يعني عامل مهم جدا في اللغه. بس ولو حد عنده بقى استفسار في اي حاجه معانا هو ممكن تقولي الاسم تاني الشركه دي بس بالراحه. تيليبيرفورمانس، هي فاهمه حلمي عامه، هو مكتوب حتى يافطه عليها البريد المصري. تيليبيرفورمانس دي موجوده في ميدان احمد حلمي، يعني تعدي الطريق الناحيه الثانيه بتكون هي ورا كده مبنى كبير جدا. فدي مسيطر عليها هنود وباكستانيين، مفيش حد شغال بالاردن مصري خالص هناك. واللي انا عرفته ان ما عينوش اي حد لان مفيش حد كويس راح الى الان ولا حد. مفيش حد كويس. لا، ما هو في ناس غافله عنها الشركه، يعني في ناس اصلا ما تعرفش الشركه. عنها. يعني انا ما رحتهاش لان انا من ساعه ما اتخرجت من 2016 انا شغال في المجال اللي انا فيه، فانا مش محتاج ان انا اروح. فعشان كده انا عارفها من زمان من وانا طالب، لكن هي ممكن تكون غافله عن جزء كبير من الناس. والشركه الثانيه اسمها فيتشر في العباسيه. حد عنده اي استفسار؟ اتفضل. هتبتدوا ايه؟ كويس جدا. انت عندك كل قسم طبعا بيديكي كتاب وفي نصوص صغيره كده كويسه سهله وبسيطه. تمام؟ سهله جدا. هي دي
ابدأي منها. هات النص، كل نص اعملي لي كده بروجرام يوميا، انا هترجم الجزء ده النهارده صفحتين 3 النهارده وهعرضهم على كذا، فتكوني متفقه مع دكتور المعيد عندك انت هتترجمي وهتعرضي عليه الشغل بتاعك علشان يقدر يصحح لك وتقدري تمشي صح. عمرك ما هتمشي صح غير لو في حد فوق بيصحح لك دايما. انا يعني افتكر ان في الكليه انا كنت دايما عارف كل الدكاتره بمعنى صح. حقيقه انا كنت عارف كل الدكاتره، يعني حتى هنا انا كنت الدكتور ابراهيم برضه كنت دايما اكون موجود مع كل الدكاتره انا عارفهم، بس ليه؟ علشان خاطر اوصل لمرحله معينه من التعلم تخليني امسك نفسي كويس، اكون مسؤول عن اللغه، اكون مسؤول لو جالي اي شغل اقدر اكون قد. لانك انت لو دخلتي سوق العمل حتى في الترجمه التحريريه انت ممكن توصل للضغط انك تترجمي 2000 كلمه في ساعه ونص وساعتين. ده مجهود جبار. يعني احنا عندنا في الشغل في العيله الاخباريه احنا بنوصل بينا نترجم في اليوم الواحد 8000 كلمه 8 ساعات. ده شغل جبار مش قليل. فاللي هيوصلك لده هو الشغل على نفسك، انك توصلي تفضلي قاعده فتره طويله بترجمي بدون ملل. استخدمي قواميس مهمه جدا. استخدام القواميس مهم جدا. عندك فيروز اللغات ده من اهم القواميس الموجوده، يعني انت في الفاظ مش هتلاقيها موجوده في القاموس الجديد العربي. احنا طبعا ما عندناش اي قاموس غير اللي هو القاموس الجديد الحمد لله، يعني احنا لغه فقيره جدا في الموضوع ده. لكن فيروز اللغات مهم قوي. مهم في ايه؟ ان انت الكلمه بيعرضها لك، ممكن يعرضها لك في جمله، بيعرفك استخدامها في الجمله، بيعرض لك كمان معانيها بالاردو. المعنى الاردو ده هتلاقيه في القاموس الجديد، يعني المعنى الاردو الثاني بتاعه اكيد هتلاقيه في القاموس الجديد. بس السماع بتجيبي طبعا برضه هنبدا بفيديوهات بسيطه جدا، بس السماع لوحده مش كفايه. السماع ده لما بيجي معاه تطبيق، انت بتسمعي بالتطبيق، بمعنى انا اللي سمعته هكتبه بالاردو مش بالعربي، مش عايزك تترجمي، مش شرط انك تترجمي في الاول، يعني مش شرط تكوني فاهمه حتى لو مش فاهمه هتكتبي غلط. لكن هذه فيديوهات بسيطه تقدري تسمعيها كويس، بسيطه جدا، مش اللي بيتكلم بسرعه. هو الاغاني، لغه الاغاني دايما هنقول ماشي كويسه بتعلم سريع شويه نقطه بس هتعلم مخارج الحروف تمام. لكن لغه الاغاني مختلفه تماما عن اللغه اللي احنا بندرسها وعن الشغل تماما. لان الاردو ما فيهوش عامي، عشان نكون متفقين. الاردو ما فيهوش عامي، الاردو فيه تركيب جمله هم حتى اللي هم نفسهم بيقولوها. لو انت رحت قلت لهم تركيب جمله فيها قاء او كي، هو مذكر وانت قلتها له كي، لا هيقول لك ده قاء وش، يعني هو هيقولها لك كده مش هيسيبك. فهو احنا ما عندناش حاجه اسمها لغه عاميه او لغه دارجه، لا هي لغه دارجه كامله، هي كامله على بعضها اللي احنا بندرسها. وهي لو انت جيت سمعتيها صح بين محادثه بين اثنين بيتكلموا هتسمعي لغه صحيحه. هاتي اي مسلسل باكستاني او هندي اسمعيه هتلاقي لغه كامله بجمل بتصريف كمان، مش بيوقعوا. قليل جدا لما تلاقي حاجه واقعه. ما قلتلكيش تبعدي، انا كده الحمد لله ما اتعلمتش من الاغاني. فبالتالي انا بالنسبه لي كل واحد له طريقه شخصيه في التعلم. لكن انا بقول لك ان الاغاني هتعلمك مخارج الحروف، مخرج الحرف. ليه؟ لان هو بيفضل يتدرب على مخرج الحرف ده كتير. انما ممكن مثلا مخرج الحرف ما تسمعوش كويس، دول الاثنين بيتكلموا بعض. فانت هتجيبي فيديو، هتسمعي، هتكتبي اللي انت بتسمعيه، فانت بتطبقي سماع، بتطبقي قواعد، بتطبقي ترجمه، هتلاقي نفسك بتطبقي كل حاجه في حاجه واحده. حته فيديو دقيقتين بتعمليه بتطبقي عليه كل حاجه. هي الأردية والهندية حاجة واحدة. الفرق في الكتابة وبعض الألفاظ والتراكيب هم فعلا بيستخدموها، ودي بدأت من بداية التقسيم. قال لا احنا مش هنستخدم، لأن اللغة الأردية يعني بيعتبروها لصيقة زي ما قال الدكتور إبراهيم في كتابه لصيقة بالمسلمين. فبالتالي لما حصل تقسيم الهندوس قال لا احنا مش هنستخدم اللغة دي ولا الألفاظ دي، وهنحل محلها ألفاظ سنسكريتية. فهي مش ألفاظ مش كتيرة قوي، لكن موجودة ومهمة جدا إنك تعرفيها. انما نفس القواعد، نفس الاسس، نفس كل حاجه. الفرق في شكل الكتابه اللي ده خط عربي فارسي قراني، والخط الهندي اللي هو الخط اليوناني او السنسكريت. هو ما اعتقدش ان هو موجود غير في المركز الثقافي الهندي. يعني هو اللي هم التعليمين الوحيدين اللي بيدرسوا الهندي في مصر. لا واحنا يا دكتور اسلام ايه ده؟ بندرس اورجو ماشين. احنا بندرس اورجو ماشين. لسه ما وصلناش للمرحله دي. اتفضلي. ارجع ايه الاخبار؟ لا انا بسمع في حاجات في الندوه يعني. قولي انا في الندوه في جامعه عين شمس.
جامعة الازهر. حاجه ولا ايه؟ هقول لك مثال صغير. كان دكتوري ومعلمي رقم واحد بالنسبه لي هو قال لي الجمله دي: ما تحفظش. ايه؟ ما تحفظش، انت بتحفظ القاعده فبالتالي مش هتعرف تطبقها. القاعده تطبيق، ما تسيبيش قاعده عارفاها، حل مطلق، حل استمراري، اي قاعده، اي قاعده في اي مكان امسكيها وطبقي عليها. شوفي النصوص وحلليها، هاتي نص وحللي كل كلمه وكل حرف وكل نقطه في القطعه دي. لو حللتيها صح هتقدري تكوني جمله صح. كل كتاب بعد كل قاعده موجود فيه نص، امسكي النص. ليه؟ ده الفاعل، هات الفعل، لا الفعل ده مصرف في زمن كذا مع كذا وكذا وكذا، ده المفعول ده هو جه هنا عشان كذا، ده جه وراه هو علشان خاطر هو مفعول عقل، ده ما بيجيش وراه كل ده بيجي وراه حاجه ثانيه. فانت لازم تحللي كل نقطه في الجمله، كل حرف، حتى لو هتكتبي كلمه كل حرف في الجمله حلليه صح هتكوني جمله صح. انما طول ما انت عارفه كل الكلمات، عارفه كل حاجه، لكن مش قادره تكوني جمله صح، فده مشكله في القواعد. لازم القواعد هي اساس الترجمه، من غيرها مش هتقدري تترجمي ولا جمله ولا تقدري تركبي ولا تركيب، لان التركيب نفسها قاعده في تركيب اضافي. ممكن تلاقي الجمله كلها في تركيب واحد، يعني جمله كامله في تركيب واحد. فانت عشان كده بقول لك تبدايها ازاي؟ هات النصوص ورا كل ده حلليها كويس، حللي كل كلمه فيها، وراجع اللي اكبر منك او راجع الدكاتره والمعيدين هيقدروا يفيدوك كويس جدا. تاني كده معلش. برضه حصيلة الكلمات من ضمن الحاجات المهمة. ما تحفظيهاش كأنك يعني كان في حد في مرة بيقول لي هو انا لو حفظت القاموس ده مثلا هياخد مني وقت قد ايه؟ فاللي هو هيحفظ مش هيفهم، مش هيقدر يستخدمه. حفظ الكلمات دايما كإسلام كشخصنا حفظها في وسط الجمل. حفظها ما بيكونش كده، ما بيكونش لوحدها. يعني دايما لما كان في حد بيسالني لو سمحت معنى الكلمه دي ايه، اقول له اديني الجمله بتاعتها، اقول له اديني الجمله بتاعتها. ليه؟ طب ما ممكن يكون ليها مليون معنى بس في الجمله دي معناها كده. فعشان كده حفظ الكلمات دايما بيكون في وسط الجمله، ما بيكونش لوحده. وكمان ده عندك يعني استفاده كويسه جدا من الكلمات. انت ممكن تجيبي كل كلمه تستخدميها مع القاعده وتكوني، هتكتسبي كلمات اكتر كمان، هتكتسبي تكوين الجمله اكتر كمان، هتكتسبي التركيب اكتر كمان. فانت عندك استفاده تركيب، ترجمه، وعندك تنفيذ للقواعد اللي انت درستيها، وعندك حفظ كلمات وهيضيف لك كلمات جديده، لانك انت اللي بتالفي الجمله بالعربي. طول ما انت بتكتبي الجمله بالعربي هتقدري تستخرجي الكلمات والالفاظ بتاعتك. اتفضلي. هو يعني اللي انا شفته في بعض الاحيان مش في كلها، جوجل نفسه بينطق في نطق في جوجل، يعني انا شفتها. نعم، هو احنا مش هنترجمها، انت لو حطيتيها في المكان وشغلت الصوت بتاعها هينطقها لك، مش هيترجمها لك. ومش شرط تحطيها علشان تترجميها. يعني انا كان في جمله كنت بترجمها مش عارفها، تمام، لكن لما خلصت ترجمتها مش عارف انطقها، لان الكلمات الموجوده مش كلمات ارديه صحيحه، هي كلمات انجليزيه. فانا عايز اسمعها برضه، لان انا اللي خلاني اوصل للحته دي اللي انا كنت عايز اسمعها. فهوصل ازاي؟ حطيتها على جوجل مش عشان ترجمها، وانا كده ترجمتها خلاص، لكن انا حطيتها وشغلت الصوت فهو بينطقها لي. تمام؟ هو دي الحاجه اللي انا شفتها بصراحه. غير كده انت عندك القنوات والراديو بينطقوا كل الكلمات اللي انت ممكن تتخيلها، لانه بيتكلموا في كل المجالات. تمام؟ اتفضل. نعم؟ يعني مش عارف. انا اعتقد ان يعني الجامعه بتدي ذخيره كويسه جدا. الكورس بنحتاجه دايما لو احنا مش قادرين، يعني او بمعنى صح انا مش قادر افهم اللي قدامي بس. ده مش عيب في الدكتور او في عيب في المعيد او في عيب في اي حد، لكن انت نفسك مش قادره تفهمي. يعني انت نفسك مش قابله الشخص اللي قدامك مش هتفهمي منه. ما انت ممكن تروحي كورس مش فاهمه. ليه؟ انت مش قابله الشخص اللي قدامك تقدر تفهمي منه، ما بيقدرش يوصلك المعلومه بالشكل اللي انت عايزاه، مش باللي هو عايزه. دايما كل انسان له طريقه في الشرح، له طريقه في عرض الفكره، له طريقه في عرض المعلومات، شرح القاعده نفسها. كل واحد مختلف.
حتى لو تلاقي اثنين اخوات توأم مختلفين فاحتياج الكورس لما تحس انك انت مش قادر تفهمي اي حاجه. استاذن حضرتك يا دكتور، يعني مفيش تحرك ابدا ان الطالبه تاخد كورس حتى من قبل ما تبدا الدراسه، لو عرفت اسمها في اردو تاخد، لان ده استفاده وده استفاده. هي بتستفيد هنا وبتشتغل على نفسها اكتر في الكورس، احنا ما عندناش اي مشكله عشان ما يبقاش في حرج. احنا حتى في المحاضرات يعني بنقول في المحاضرات بننبه وبنقول في اماكن كذا وكذا وكذا، او لو لسه بادئ عدي بس سنه اولى واعرف قواعد، ومن اجازه بقى سنه اولى بعد ما تخش من قبل سنه ثانيه كده ابتدي في الاجازه اسس نفسك، خد كورسات وبندي يعني عندكم تشجيع كبير جدا من الدكاتره. ما فيش اي مشكله خالص، لا مش اي مشكله احنا ما كناش لاقيين حد زمان يقول لنا واخد كورس في الحته الفلانيه. لا عادي. في نقطه مهمه، اللي بيبقى عايز يتعلم هندي لازم ياخد كورس من البدايه وبسرعه جدا جدا جدا، لان هو ما فيش حد بيعلمه، ما فيش حد بيعلمه جوه الجامعه، لان احنا ما درسناهوش فعلا، يعني احنا ما درسناهوش وهو مش موجود كماده اساسيه في الجامعه، فانت عايز تتعلمه الحق نفسك والحق في اي وقت. تقديم السفاره بيفتح مرتين في السنه، الليجل 6 شهور تمام، بيفتح مرتين في السنه تقريبا في شهر 7 وفي شهر 1. تمام؟ اتفضلوا. فالنقطة دايما انك تسمعيها بعد ما تفرغي، لما توصلي لمرحلة التفريغ الكامل الصحيح، بتقفلي كل ده وتبداي تسمعي بس، مش شرط تفهمي، اسمعي النقطة الحق، علشان كده بنبدأ بحاجات صغيرة اللي هي بتنطق بالراحة، مش شرط اجيب، ما هو الأغنية عمرها ما هتنطق بالراحة، الأغنية ده بتجري جامد، انما لو جبت فيديو بين اثنين صغيرين اطفالي كده، في فيديوهات كتير جدا، وعن تجربه انا دخلت علشان كان عندي يعني حسيت نفسي هقع في موضوع السماع، حقيقي حسيت نفسي هقع في موضوع السماع، جبت فيديوهات صغيره جدا واطفالي جدا وقعدت اكتب فيها، ما فيهاش اي مشكله. التسجيل عندكم هو انت لو كتبتي برضه التسجيل عندكم في اوقات محدده في السنه؟ كتير جدا، لا احنا عندنا موضوع عادي، يعني مثلا انا لو كونت لهم جروب